السلام عليكم مشاهدي الكرام، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي كولور دي زيبيس. اليوم غادي نقدم لكم واحد لا صالاد تاع السيبيا، تجينا بهذا الشكل سهله، لذيذه بزاف بزاف، مع واحد مرافق لها جوج طلع عليه صوص رائعه بحال اللي تيتباعوا في المحلات، وراه سهله في التحضير وما تاخذناش بزاف تاع الوقت. والطريقه تاعت اليوم ما غاديش نخدموا بشي صعوبه، ابسط الطرق هي اللي جبت لكم اليوم. يمكن طولت عليكم، دابا ندوزو للمقادير. المقادير اللي غادي نحتاجو لا صالاد تاع السيبيا اللي غادي نقادو اليوم، غادي نحتاجو السيبيا، غادي نحتاجو واحد شويه لي بات اي نوع متوفر عندكم في المنزل، غادي نحتاجو مطيشه، غادي نحتاجو واحد شويه تاع لا صالاد، غادي نحتاجو خيزو، غادي نحتاجو الخيار. المكونات بسته هما اللي غادي نحتاجو في الطبق ديالنا تاع السيبيا. غادي نخرج هما واحد لي دو صوص. هاد لاصوص الاولى هي واحد لاصوص شيلي، وغادي نحتاجو الليمون باش نستخلصو منو لو سيغمون للتزيين هو والحامض. بالنسبه للسيبيا غادي نبانيها، غادي نقادو واحد الباطا فخيخ تتقاد بالدقيق، ملحه وبزار وبيضه وخماره حمراء، وغادي نقادوها بالماء. هادي باطا فخيخ، وغادي نبانيوها في هاد لا شابلور تاع الطومبورا. المقادير تاع هاد لاصالاد راه ساهله بزاف وغير مكلفه وتستاهل. دابا حيت شويه سخن الحال نحتاجو شي شليضات، اي حاجه بارده نتناولوها في هاد الفتره تاع الصيف. دابا ندوزو للخطوه الاولى. الخطوه الاولى هو رديت الماء ديالي باش يطيب، درت فيه ملحه وشويه زيت ليسيور نسلق فيهم لي بات. الخطوه الثانيه هو غادي نقادو باطا فخيخ، دقيق الفورس، شويه البزار، شويه الملحه، نضيفو خماره حمراء، بيضه، نضيفو الماء. لاصالاد تاعت اليوم غادي نخرجها كي قلت لكم بلاصوص الشيلي، ممكن نقادو كاع شي صوص اخرى، صوص بلونش ولا شي صوص تاع المايونيز نرافقوها بهاد لاصالاد ديالنا. بالنسبه للغراماج هو 4 تاع دقيق الفورس، فيها 200 مليلتر تاع الماء، بيضه، قليل من الملح وقليل من الابزار. سهله الطريقه، راه سهله كي تنعاود ناكد لكم، وبسيطه. نغتنموا الفرصه بالسمك راه صحي، ونوعوا شويه في الطرق. نحاولوا هاد لاباري ما نجريوهاش، تكون عندنا عاقده شويه. دابا لاباري تاع باطا فخيخ موجوده، الماء ديالي راه غلا، دابا راه لحت لي بات يتسلقوا. نستمروا على هذا الشكل. الخيزو ديالي موجود ها هو مرابي، لي بات ديالي راه موجودين. دابا غادي نطفي ليهم وما غاديش نبردهم تحت الروبينه، غادي نصفيهم مزيان ونضيف لهم شويه زيت ليسيور. الخيار حتى هو غادي نديرو بنفس الطريقه باش خدمنا خيزو محكوك. الطريقه نتاع هاد لاصالاد راه ساهله وما غاديش تاخذ لنا بزاف تاع الوقت، اسرع طريقه ولا اسرع صالاد هي هادي. نبقاو هاكا نكملو الخيار ديالنا. الخيار ديالنا موجود مربي،
لي باط ديالي تا هما موجودين، ما بردتهمش بالماء، حاولت نسقطرهم مزيان وضفت ليهم زيت ليسيور خليهم تيبردو على خاطرهم. الا جاب الله بردناهم بالماء جميع لي فيكيلون اللي فيهم ما غاديش باقي نستافدو منهم. دابا غادي ندوزو نوجدو السيبيا باش مرقناها تجينا شويه سهله في الطياب وما تاخدناش بزاف تاع الوقت. اي مستطيلات صغيورين تقدروا تخدموا بهم، بغيتو تخرجوهم مربعات ولا شكل تاع دوائر ممكن. انا قلت غادي نخدمهم بهذا الشكل. نستمروا على هذا الشكل. طريقة هاد لاصالاد كنعاود نأكد بأنه سهلة تستاهل تجربوها، والمكونات راه بساط. بقاو غير مستمرين هاكا حتى نكملوها. نوجدو الليمون باش نستخلصو منو لي سيغمون للتزيين تاع الطبق ديالنا. اليوم فاش نقيلاه تنحصلو على هذا الشكل. دابا غادي نستخلصو منو لي سيغمون. نحاولو فاش ما ندريسيو نحيدو منهم العلف. ما بالنسبه لهاد لاصالاد تاع اليوم ممكن نخرجوها بشكل فردي، ممكن ندريسيوها بطبيسيل كبير عائلي، اختيار تيبقى ديالكم. نحصلو على هذا الشكل. دابا ندوزو باش نبانيو السيبيا ديالنا. العناصر جميع العناصر دابا راهم موجودين. بسم الله. استمروا على هذا الشكل باش تشرب لنا هاد لا شابلور. الدور تاع هاد لا شابلور انه بتخرج لنا واحد السيبيا محمرة مقرملة مزيان تستاهل. صراحة الطريقة تاع اليوم راه أبسط الطرق هي اللي جبت لكم، عوض ناكلوها في الزنقة اللهم نستعملوها نقادوها في المنزل ديالنا. نكملو السيبيا ديالنا كلها، ها هي على هاد الشكل مبانية. دابا غادي بلا ما تسخن الزيت غادي ندوزو ندريسيو لاصالاد ديالنا. دابا غادي نشرعو في الدريساج. بالنسبة للاصالاد ديالتي راها مغسولة، ممكن نحطوها في لاصيت ولا في اي طبسيل ونابيو بلا صوص. هاد لاصوص عبارة عن عصير تاع حامضة وحدة والدوبل ديالو يا اما زيت العود يا اما زيت اركان مع القليل من الملح والابزار. ممكن نهزوها بوحدها ونماريني واحد نحطوها. فضلت انا ندير هاد الطريقة باش ما تحلاش لاصالاد. دابا انا غادي نمارينيها. بسم الله.
لي بات غادي نضيف لهم واحد شويه الملحه، واحد شويه الابزار، واحد شويه زيت الزيتون، نحركو. دابا غادي نضيفو المطيشه، الطريقه راه ساهله تاع هاد المطيشه. نضيفو واحد شويه السيغمون اللي قادينا، دابا نوجدو واحد شويه لاصوص بلونش باش بنا نرافقو لاصالاد ديالنا. ممكن نوجدوها الا بغيتو، ولا تخرجوها بمايونيز ولا اي صوص متوفر عندكم في المنزل. واحد شويه البزار، واحد شويه الملحه، باه نطلقوا هاد لاصوص ديالنا بواحد شويه الحليب. بسم الله. فاش تنحركوه بنا نمونطيوها بواحد شويه الزيت، زيت العود، زيت الزيتون، صوص بلونش موجوده. دابا جميع العناصر موجودين، علينا غير ندوزو نطيبو السيبيا ديالنا فريتوز. بسم الله. السيبيا ديالتنا دابا راه موجوده، بغينا نستمروا على هذا الشكل. نحاولوا ما نعطيوهاش تطيب بزاف باش ما تقصاحش، باش ما تكنزرش. الحوت بصفه عامه ما تيحتاجش بزاف تاع الطياب، خاصو يخرج لنا شويه من الدم باقي رطب. غادي نستمروا على هذا الشكل ومن بعد نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال لاصالاد ديالنا. الشكل النهائي ديال لاصالاد تاع السيبيا تيجينا على هذا الشكل. صراحه راه رائع مقرمل، يستاهل نجربوه. تنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو تاع اليوم ويكون خفيف على قلوبكم. صوص بلونش وشويه الحامض ولاصوص شيلي. تنتمنىكم باش تجربوا هاد لاصالاد، راه تستاهل ومكونات راه بساط. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. نصحة وراحة. السلام عليكم.